السعودية مش بس بلد بترول وتمور، لا دي مملكة بتبني أحلام أكبر من الخيال. عدد سكانها 36 مليون نسمة، وعندها أكبر احتياطي بترول في العالم اللي هو 268 مليار برميل. لكن اللي بيخليها مختلفة هو مشاريعها الضخمة اللي هتخليك تسأل، احنا في 2030 ولا في 3023؟ الحكومة السعودية عاملة خطة اسمها رواية 2030 عشان تخلي الاقتصاد يعتمد على السياحة والتكنولوجيا بدل البترول، وبتصرف مليارات الدولارات على حاجات عمرك ما هتتخيلها. السعودية عندها تاريخ عمره 5000 سنة، بدأ من مملكة دلمون القديمة مرورا بالدولة السعودية الأولى اللي أسسها محمد بن سعود سنة 1744. أهم موقع تاريخي هو مدن صالح، أول موقع سعودي يدخل قائمة اليونسكو، وفيها مقبرة منحوتة وفيها صخور عمرها 2000 سنة. لكن التحول الأكبر سنة 1932 مع تأسيس المملكة بوساطة الملك عبد العزيز اللي حول الصحراء لمصدر ثروات كبيرة. السعودية مساحتها 2 مليون و15 ألف كيلو متر مربع، أكبر من مصر 4 مرات، و95% منها صحاري، لكن فيها جبال عالية زي السويدة وفي أبها اللي طولها 3000 متر، وسهول خصبة في عسير. البحر الأحمر عندهم سواحل طويلة وفيها جزر زي فرسين اللي فيها شواطئ زرقاء وحيوانات نادرة زي الغزلان. الرياض كانت قرية صغيرة في الصحراء، لكن دلوقتي فيها أطول برج في العالم اللي هو برج المملكة اللي طوله 302 متر، وأكبر سوق مفتوح في الشرق الأوسط السوق المفتوح. فيها حي البجيري اللي التراث فيه هيخليك تحس بالجو القديم الجميل ده، والمربع اللي مليان ناطحات سحاب بتعكس ضوء الشمس. جدة هي العروسة التانية للسعودية، وفيها الكورنيش اللي طوله بيوصل ل 110 كيلومتر، ونافورة الملك فهد اللي بتضخ مية ل 312 متر في السماء. المدينة القديمة اللي هي البلد فيها بيوت خشبية عمرها 500 سنة، ومهرجان جدة السنوي بيجذب 10 مليون زائر عشان يشوفوا عروض الضوء والموسيقى. مكة هي المكان الوحيد اللي بيزوره 20 مليون سائح سنويا، معظمهم حجاج، وفيها المساجد الحرم اللي بتستوعب 4 مليون مصلي، وبرج الساعة أعلى برج ساعة في العالم وطوله 601 متر. فندق الهدى الفاخر اللي بيطل على الحرم. الحكومة عاملة توسعات ضخمة عشان تستقبل 30 مليون حاجة بحلول 2030. مشروع النيوم المستقبلي تكلفته 500 مليار دولار، وهيكون فيها مدينة زلاين اللي طولها 170 كيلومتر من غير سيارات يعني. المشروع القديم الترفيهي هيبقى أكبر من ديزني لاند ب6 أضعاف، وفيها ملاهي ومنتجات فاخرة. المشروع البحر الأحمر هيضم 50 فندق و8000 جزيرة، يعني السعودية هتبقى أكبر منصة سياحية في العالم. تقدر تزور العلا اللي فيها آثار مدن صالح وصخور معلقة، أو تستمتع بالتزلج على الرمال اللي في الربع الخالي. ولو عايز حاجات فخامة فجدة فيها يخوت وفنادق 7 نجوم. وللعائلات تقدر تروح منتزه الملك عبد الله في الرياض اللي فيها 100 ألف شجرة. القهوة العربية عندهم طقس مقدس بيضيفوا ليها الهيل والزعفران، واللبس التقليدي أو الثوب والشماغ لسه منتشر حتى ما بين الشباب. وفيها مهرجانات زي كانديري اللي بيعرض التراث، وموسم الرياض اللي بيجيب فنانين عالميين زي تيستون وجاستن بيبر. السعودية عايزة توصل ل 100 مليون سائح سنويا بحلول 2030، وده معناه إنها تبني 500 فندق جديد و50 ألف غرفة. مشاريع الطاقة الشمسية عندهم هتغطي 10% من احتياج العالم، ومشروع السعودية الأخضر هيزرع 50 مليار شجرة، يعني الصحراء هتتحول لغابات أمازون. كده نكون وصلنا لنهاية الفيديو، يا رب يكون عجبك الفيديو. سلام عليكم.